أم الياس. السلام عليكم. وعليك السلام يا أم الياس، أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. نعم. أنا أم إلياس من فرنسا، أنا جزائرية الأصل. إيه؟ يعني غرت قليلا من مصر لأن كثير حكيت مليحة. لا الجزائر أنا أحبها، الجزائر استقبلوني استقبال ملوك، ما أنسى. شكرا. إيه، ما أنسى استقبال الجزائر. يعني إحنا بنحبوك كثير، وأنا وزوجي بندرس في فرنسا وبنتابعك كل يوم. الله الله يسعدكم. يوفقكم ويجازيكم خير على هالحصة. آمين يا رب يا رب. فرنسا الجزائر الله يسعدهم. نعم. شكرا. يا شيخ أنا حامل بعد إجهاضين. هيدا حملي الحمد لله ثابت لحد الآن. الحمد لله، قول الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. يعني سؤالي يخص الصوم. أنا في عندي سكر حمل. والوحام مرات بيجيني غثيان شديد. لازم أشرب دواء. إذا خشيت المرضعة على جنينها فلا حرج من إفطارها. شو تريدي أحلى من هالفتوى؟ يعني سؤالي أنا فطرت الأيام 3 اللي فاتت، واليوم الحمد لله أنا صائمة. ممتاز. وربي قدرني نكمل يومي. نعم. وحسيت نوعا ما بالذنب، لأنه في اللي قالوا لازم تسألي إمام. نعم. وكاين اللي قالوا لازم تسألي طبيب. طبيبتي ليست مسلمة. بالنسبة لها إفطار رمضان شيء إجباري يعني. لا، ولا الإمام بفيدك حتى لو غير مسلمة. اسأل الطبيب. حتى لو غير مسلمة. أنت ليه ماخذين لازم الطبيب؟ الطبيب لما ينصحك ما ينصحك بدين، ينصحك بإيه؟ بمهنة. فأنت لا تاخذي بعض. أنا كثير أزعل على الحريم، والله أنا ورجال، والله دكتور غير مسلم، طبيبتي غير مسلمة، ما يخصني. الطبيبة غير مسلمة قالت لك الصيام يضرك، نعم، إذن لا تصومي. هي ما تكلمت أنت على فكرة اسمع، تدري شو مشكلتنا حنا؟ إيمان، شو مشكلتنا حمادي؟ وأنت حنا شو نتصور الطبيب غير مسلم؟ أنا براويك، بخليك تصوم، بخليك تفطر. أنا براويك، لا افطر لا تصوم. هذه مشكلتنا، صح ولا لا حمادي؟ يشعر انه في مؤامره عليه، المؤامره الكونيه هذه، بمعنى انا اذا طبيبي غير مسلم راح يقول لي افطر حتى ما اخذ اجر، حسبي الله عليه، وانا عناد فيه ما بفطر. لا، اسال الطبيب، ما يخصني انا مسلم. الموضوع يعني هن ما بيفهموا شهر رمضان مثل ما بنفهمه نحن. لا بيعرفوا شهر رمضان، ابشرك. لا تاخذي، بيعرفوا. ما في حد ما يعرف رمضان، يعرفون امساك عن الطعام، يعرفون اكثر عني وعنك. فاذا قالت لك افطري حرصا على الجنين اختي، واقضي ايامك مع اطعام مسكين من باب الاحوط عن كل يوم، وانتهى الموضوع. وقفل الموضوع، ولا تسالين كثير، ولا تسالين وسيم واحد ولا وسيم اثنين ولا وسيم تربيع. انتهى الموضوع. شكرا شيخ. الله يسعدك، شكرا.